وسحورك يا الفقيه ما در ليا والو. كما تشوفوا معنا الاخوان، السلام عليكم. هي الاولى، شحال هذا خبرنا على هاد ابو خنزه تطوالو ليه رجليه، قال لك ولا عاوتاني ويدير مشروع رمضان بالاخير بلا ما يدير زعما شي مائدة الافطار ولا شي حاجه. هو قال لك لا بيبي emporter مائدة الافطار وبالثمن. احنا غادي نشوفوا اش تيجي، لقيناه كاع سيدي طلق ال live. تفرجوا معايا الاخوان. كما تلاحظوا معنا الاخوان، ابو خنزه هكا ولا راه ما بقى لا دعوه لا دين لا والو، السماعات ما كاينينش بحال هادو. هادو ما يعرفش يجيهم هو يقضي بهم، غير غادي يصور شي حاجه يستافدوا بها الناس، او لا يقول لك راه واش فهمتيني. هو لا تيدير السماعات الا كان بينقل شي خاش بيقول. سماعات ابو حمزه مساندكم الرسمي اينما كنتم، حاليا في الاسواق. فرج هاد ميسي، قال لك ميسي المساجد. وانتو كي تلاحظوا معايا انا لابس زعما فهمتي، لابس les gants ولابس فهمتيني الحطه فهمتيني داكشي هاكا ليه بشكل، وضارب المضيضرات في الكوزينه، شاف حزيقه. ابو خنزه شاف حزيقه، تفرجوا في شاف حزيقه. ويلي ويلي شتي هذا علاش بغينا نديرو ليه رمضان كامل وغنديرو ليه سلسله، كل نهار نجيو نطلعو عليه شاف حزيقه اش تيدير في النهار ديالو في الكوزينه ديالو وداكشي اللي تيبيع تبان. يعني ابو خنزه النقال. قلت لي يا خويا ميرسي بارك الله فيك الوليد الله يرحم باك. ويلي هذا مالو تيطلع في وسط الفران تيخرج يقول لي هاني. ويلي الفران خاوي، حط فيه شي حاجه لا بغيتي تطلع عليها. شي ابو خنزه جاي وتيطل زعما تيطلع على حوايج واش تتبان الحطه مزيانه، وضارب المضاطار و les gants وضارب عليكم الطابليه فيها اللوغو ديال ابو خنزه. تيني قال حيدي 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 الطابليه صافي تصورتي بالك. هبيل والله لا هبيل هذا، وحق الله ابو خنزه هبيل. دابا داك الفطور اللي مقاد تما غير داكشي باش بيفطر هو ودوك الناس. دابا شاد الكراط الخاويين تيضيع فيهم زعما راه خدام emporter باش زعما يقول الناس انا راه خدام. مسكين راه الناس اللي خدامه راه كاع ما تتبين، تضرب الصف خوفيتان. ما يمكنش شي واحد يبدا تيبين لك انا خدام وتندخل اللهم بارك، حيتاش هذا ابو خنزه هذا من داك النوع اللي تيخاف اللي يحسدوه، ما يقدش يبين لكم انه تيدخل الصف، هو تيبين لكم غير الافتقيات باش نتوما تقولوا هذا راه هي راه حذاري. راه المشروع راه هذاك المحل راه باقي دايرو للبيع، راه بيلصقو في شي واحد عندكم، راه مسكين راه والو غير تينشد الدبال. حيتاش هو نرجسي تيبرد على راسو بهاد الطريقة. قال لها تعرفي ديري بحال هكا وتقادي، تيدير راسو هو بحال شي عالم في النواة والدرة فهمتيني، بحال تيصنع شي حاجة، هو راه والو راه غير تيقاد ال emporter تيحط في الكرتونة وتيستف. قال لها واش تعرفي ديري بحال هكا، اما لك اخا ابو خنزه واش يتسحابك تتصنعها ولا مالك؟ فين كاش في بوفاج تابع الميت ديال حزيقه، الشاف حزيقه. مسكين مسكين والله مسكين، مريض مريض، تيمثل لنا زعما شي شاف تيوريها كيتيري وهذا زعما تيوري المتابعين، حيتاش ما بقى عنده ما يدير. الدعوه حزقات فهمتيني، الدعوه حزقات اللي حجاج واللي دار عمره دارها، وابو خنزه هو بقى حاصل هنايا. علاش؟ تجاره الدين، حتى داك الحج اللي كان تيمشي قبل كانوا تيديو ما كانوش عايقين به، دابا عاقوا به دحاوه، عرفوه تاجر، ضرب معاهم الهمزه وقسموا معاه وصافي جا في حالته. الشيخ حزيقه ديال القزح، ها انتم شتوه، ها هو شتوه، شتيه شتيه على حسن داير هذا. قال لك داعيه، وداير في القناة ديالو الداعية ابو خنزه الرويبيض النقال، خاصو يزيدها. شتيه شتيه شو الحسنة كيدير لها الاخوان، شوف شتو الحسنة. الله يسامح لك ابو خنزه. ودابا هو داير لينا القناة قال لك تربوية وتعليميه ودعويه، ودابا ما فهمتش انا اش تيعلم الناس هنايا. emporter هو تيبيع باش يدخل زعما الصرف. هذا مسكين الله يسامح ليه، الله يسامح لك اودي ابو خنزه. انت من قبيلة هو طلق هاد الصداع ديال مونينيكس تطحن ما عرفت واش تيطحن شي كلب تما ميات ولا شي مش ما عرفت كاع، واخا من قبيلة وداير لينا الصداع مسخوط الوالدين. انت اللي بديتي تصنتو ليه ما غادي تستافدوا والو، غير الضجيج. واحد حتى هو تيقول لك انا تنطحن باباهم، دوك اللي تيهضروا فيها زعما تيدق لنا، قال لك تنطحن باباهم تنمحنهم، ما تتمحنا ما والو، حيتاش انت تقول حنا بطالون، وانت حنا بطالون، اللهم نقابلوك انت، حنا دبرنا على خدمة، حنا بطالون. المهم غير تابعين ابو خنزه النقال، تابعين واحد السيد كان أشرف أرض غصبت من المسلمين، اغتصبت من المسلمين، أشرف أرض غصبت من المسلمين الآن يحكمها غير المسلمين هي هذا. اغتصبت أرضنا في أرض المسلمين. أنا بعدا هادشي شفتو ما غامرش. الله يا أختي، يا الله، الله أختي، اش بيننا وبينك؟ أنت دابا في المونتاج خاصنا نحيدو وجه هادي، حيت ما عندنا غرض بها حنا. أبو خنزة، أبو خنزة اللي تنحبوه حنايا. فهمتيني؟ قال لها مورا الكاميرا قال لها لبسي les gants، فهمتيني؟ هو كلشي عنده افلام، عنده هو المهم هو يصور فيديو وثائقي، حيتاش هو الحزقه لا بحزقه غادي يدير لها فيديو، الا بيصدق 20 درهم تيدير لها فيديو. هذا هو المرض اللي مرض به ابو خنزه ونرجسي. سير على الله، شحال هذا خويا ابو خنزه ما توحشتك، اش بغيت دير؟ بغيت نقصحك في هذا الفيديو ولكن انا توحشتك. وتحياتي لك، ديما تخرج قول بطالون. سير سير يا اختي في حالاتك، باش حنا بنبقاو مونتاج بينهم نبداو نمونطيو معاك، نبقاو تنحيدو لك في وجهك. سيري في حالاتك، انا غير مسؤول، راه ابو خنزه هو اللي بيخرج لي. جيتي تيطل زعما، جيت تيطل اش كاين تما، اش كاين تما ابو خنزه. اسمع مزيان خدام الاخوة نور الدين، يقول لكم رسول الله. اسمع اش قال نور الدين، واش قال العزيز، واش قال سميتك خالد، واش قال خالد، واش قال الائمة، واش قال النبي عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام كيورينا قال ابا بكر وعمر والصحابة وحنا، اياكم والدخول على النساء، اياكم والدخول على النساء. فجاءه الصحابي وقال ارايت اخي يا رسول الله، خويا الحم والموت. طاحت لي رجلي فودني، طاحت لي سبلات زعما الفلوس هذه، اشري بلات عندك انا ساليه ديال الودن، تقلب معايا على هذيك ديال الودن. راه يلا شو جبد لي انت، جبد لي ديال الودن البيضاء. الله يسامح لك عند ابو خنزه. الله اش بغيت نقول لك، الله يسامح لك وصافي. والله طاحت لك الدفة كاع في خطره يا صاحبي، وليتي بغيت دير فيديو ما فهمتي ما انت شو تيحسب، ما عرفتش تيحسب تما. نقص التمرة، كثرتي لهم التمر مسخور. شوف ابو خنزه تينقص ويزيد. بيحط لهم فطور فيه 3 الطمرات، بغيوه حليوه، المهم في الاخر بيقولوا 199 درهم، داكشي ديال التجارة الالكترونية. شكون عطاك هادي؟ ماما بهيجه. لا الا مسخوط، قالت لك سيري مسخوط دي هادي أبو خنزة. للجامع. كاينه ماما بهيجه هنا؟ لا، كاينه في البرة. كاينه في البرة، يعني في الدار، ماشي برا هنا. ولا تدخل، لا كاينه برا ولا مرحبا بك. ماما بهيجه ما كايناش هنا، ها هي ماما بهيجه. ماما بهيجه جابت l'enveloppe حتى هي، ها هو ما شاء الله. 360 اورو. ما شاء الله ما شاء الله. ماما بهيجه، نسال الله عز وجل ان يحفظها حفظا دائما. 160 اورو. ما شاء الله ما شاء الله. ماما بهيجه، نسال الله عز وجل ان يحفظها حفظا دائما. اودي. الحمد لله بعدا لاحظتوا واحد الحاجه، ما بقاش تيهضر في الفيديوهات بزاف، ولا تيطلق لكم مع السينما تفرجوا فيا، فهمتوني؟ ديك اللعبه انا غا تنتقاتل، زعما انا غا كاين، فهمتيني؟ هو نرجسي، هذا هو النرجسي، ما عمرو غادي يتفق عليكم. حتى حنا مقصرين معاه، وهادي غا الدعوه غاديه بلا ما نطولوا معاه. بارك عليه وبارك عليك اخو بو خمسة، سير باش انا ما نطولش عليا في المونتاج، سير في حالتك ما تستاهلش، غير شويه وبركه عاوتاني نتفكروك، حيت انت قلت لك ما بقيتش تنحمل نهضر عليك. نكيره طاحت وقتك، غير خليني راك عين القصار على هاد الجي صاحبك زغيويله وفيسبوك يخر، وهذيك الجماعه واحد صاحبنا داك الفويرة الدقيق، داك الفويرة الدقيق اللي داير تا هو لحياتي، مره مره قال لك تا خو تا هو راه دخل في الخط، خو تا هو راه ولا تيلعب لعبه اخر. المهم هذاك الشيء مساكن، اش بغيت نقول لكم، هادو راه عائلات كبار وتلقى والديهم مشاركين معاهم في هذا الشيء، تتلقى الوالدين تيسكتوا حتى على واحد بزاف د الحوايج حتى تيوصلوا بحال هاد النتيجه. ابو خنزه تيولي تيتاجر بالدين، فهمتوني؟ تيتاجر بالدين وتياخذ النسبه من المساجد وتيدير انه داعيه وتيسعى في الجوامع وتيجمع وتياخذ النسبه وتيدير مشاريع. تجي تلقى الزغيويله حتى هو تاجر بناس يتامى، ناس مهوزين، تاجر بناس في القبوره، ناس مرضى بمرض السرطان، يعني دار بزاف د الحوايج. هذا حتى هو تيدير الاحسان العمومي. وتتلقاو تاني فيسبوك يحط حتى هو، انتم هاد الفضائح اللي تتشوفوها بزاف، يعني الخيانه ديال الفلوس ديال الجمعيه، وبزاف الفلوس تتمشي في هكا عليه في شكال، والناس ضاربه يديها باش تيقول لك حنا تنديروا الاحسان. منهم هذاك فار الدقيق، هذاك صويب، عرفتوه صويب فار الدقيق، هذا واحد اللحيه وقال لك هز واحد الميكرو، ها تيتسركل في الزنقه، فين ما لقى شي حاله تيخصو يصورها، لابد يجبد صريفه من الفيديو، منها اشهار ومنها يدخل الصف ومنها يسعى به باش المحسنين يصيفطوا ليه الفلوس ويقول لي هكا صويب عطي لهذاك السيد هاد الفلوس هادي، هو اللي تيشد هذاك صويب الفلوس تيضربهم في الجيب. ايوا هادشي اللي كاين، وكاينين بزاف منهم عدد هما يلاه طالعين ناشئين، اشنو داروا؟ تانسبيراو من هاد صحاب الاحسان العمومي، فهمتيني؟ خادو منهم هادشي هذا ومشاو هربوا عليهم، تيضربوها خفية كاع ما تيديروا الفيديوهات، وكاينين بحالهم. وهادشي راه بزاف، حنا غير تنهضروا عليهم تنورقوهم، الناس اللي ما عارفينش هادشي راه بزاف، والناس اللي تدعم هاد الناس هذا راه باقيش تصيفطوا لهم الفلوس، اللي بيدير شي خير يمشي يديرو بيديه، وهذا هو الإحسان بينك وبين اللي خلقك. أما هادو راه تيديروش الإحسان، هادو تيديروا التجارة بالبشر، فهمتوني؟ تيديروا التجارة بالبشر، تيدخلوا الصف، ها هما تيتبدلوا صاحبي، ها هما تيولوا تيعيشوا في الرفاهية صاحبي. واش نتوما ما تتفهموش؟ هاد صحاب الإحسان العمومي فيسبوك يحور، ولا الزوالي، ولا هاد أبو خنزة النقال، ولا بزاف. هاي هادو بعدا اللي شادينها في المغرب راه كلهم داروا طراوات اصاحبي، راه تبدلوا من فلوس الإحسان، والمحسنين هما اللي داروا هاد الناس هادو كبروهم، وهذا جهدنا عليهم. حنا غادا نغيروا المنكر بطريقتنا بهداكشي اللي قدينا عليه. انا تنشوف هادشي انه صواب، يعني حتى انا هو صواب اللي على صواب، ماشي داك صويب اللي باع للناس في الزنزانه واحد البويله بمعاط بشحال وشادها بشحال وضارب الصف. حنا راه ما تنساوش ماضيكم اسود، واخا تربيو اللحيه فيكم قلة اللحيه. هادشي اللي كاين. وتحياتي للجميع، حنا راه ديما كاينين. بوتين مغربي النووي، راه واخا درنا القناه الاخرى فيها العامل ال هذيك، عزلنا عباد الله اللي بغات تقصر معنا تمشي لهذيك القناه، ها هي سميتها العامل ال، تنديروا فيها القصص. راه يلاه لحت فيها واحد الفيديو وبغيتكم تدخلوا ليها تعاونونا فيها، هذيك باش نتعزلوا فيها، باش ما نبقاوش هادي نخليو هاد بوتين المغربي النووي هي ديال هاد الكلاب الضاله اللي تدير الاحسان العمومي تجاره، فهمتيني؟ ما فيهمش الانسانيه هاد الناس اللي تدير تجاره بالبشر، الاحسان العمومي، فهمتوني؟ وتحياتي لكم، بين الدعم ديالكم وال partage، وحنا غير معاهم على القص ديما. كاينين بوتين مغربي النووي العز ونصر. سير حبست انت. وراه.